صوتي عشان تباني. ايوه دلع دلع. ايوه ايوه كده. يلا يا اختي انت مكسوفه ليه؟ ما ترقصي. ايوه كده ايوه استاذه كده. شوفي وريني الدنيا كده اهي زي الفل. ايه ده؟ ايه الضلمه دي يا اخويا؟ نورهم كويس، عايزه الوشوش تبان، عايزه كله يبان، التفاصيل كلها تبان، نور احمر اخضر ازرق كده. هولعهم لك. نورهم كويس قوي، عايزه كل حاجه.